اجي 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 اجي، تقواو عليا المصفارين في هاد اليومين، ولكن اجي انت اللي ما بغيتيش تحشم، غادي نوري لك وغادي نقول لك شكون اللي فيه الزهيمر، وغادي نشرح لك على ديك الكلمة الطلاق. انا ما بغاتش تمشي من البال ديالي اللي خرجتو قالت الحاجة، هاد الحاجة قسما بالله العلي العظيم الا خرجتو عليها بالفقصه، فهمتوني؟ باقي ما شبعتولاش، باقي ما قنعتولاش. غادي نوضح لك يا المصفار، يا اللي ما بغيتيش تجمع يدك، يا اللي خربتي اختك، يا اللي حفرتي حفره وما غتقعدش منها، اللي غتسبب في هذا الخراب كله. عمل بالك معايا، غادي نعطيك واحد النصيحة مزيان وغادي ننتقدك. من حقي انت كتهضر في اليوتيوب، انا غنعطي الراي ديالي. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين، تمنيت تكونوا بخير وعلى خير، وتحياتي لكم جميعا فيما كنتوا داخل الوطن خارج ارض الوطن. شكرا لكم بزاف، التعاليق ديالكم لايكي وقد ما قدرتوا، commentaire قد ما قدرتوا، وتحياتي لكم كبيرة داخل الوطن خارج ارض الوطن. انا كنشوف هذا المصفار اللي ما عنده ما يدار وبلا الشغل وما عنده ما يدار، الرجال كلهم يا خوتي عندهم الشغل، مينو هذا بلا شغل. هذا ما هو ما صلاح نبيعوه، ما صلاح نرهنوه، ما صلاح نخبعوه في شي بلاصة. انت ملي كتقول الحاجة جا الزهيمار، الحاجة كبرت وما كبر غير الله سبحانه وتعالى. شو شحال قاد ولادها، شو شحال عندها الحفايط، راه الحفايط وجوجاتهم. انت اللي كتقول كتعمل les mèches، كتسبغ اللحية، كتعمل فورما د مهند، كنتي كتبول في القراعي وجاك الزهيمار. ماشي الحاجة، الحاجة غير جا الزهيمار الى قليله الصحة. الانسان كون ما كيكبر راه قال لك اللي ناقص من النهار ما كيقولوا له ناقص من العمار. هو انت اللي كتحسب في راسك كدير فيها دكتور وكدير فيه شي واحد بحال اللي تما ما عرفت شكون، وانت جاك الزهيمار. انت الناس اللي دايرة الديور، شوف الناس دايرة الديور، شوف محمد الازرق كي جدو ديك النهار صراه جوج بارطمات هادي فوق هادي وجوج د الكراجات د المستقبل، ودا جدو يشوف يهندز، وباباه كذلك ومثال. الرجال كيفاش كيكونوا، انتينا كتحضيهم شكون اللي عنده الصورة د السيدر. هاد المعاوده هادي تخربق بها راسك. انا هاد الهضرة انا مرا ما نقولهاش، فهمتيني؟ واش اخوتي المشاهدين تابعونا، اللي عنده شي صوره د السيدر يدخل عندنا هنا، اللي ما عندوش الورقة د السيدر يدخل عندنا هنا. شنو غتستافد مورا هادشي هذا؟ واش الناس كدير ديورها ومستقبل كيضيع لك، راك باقي صغير وانتينا دايها في التفاهات. جايس قابل عالي ويصال، جالس عالي ويصال، انا وعملتكم تمشيو للحبس، غتبقيو للحبس، تعملوهم في الحبس. انت دابا الا تمشي غير تشبرتي في شي بلاصة قالوا لك البطاقة كتقول لهم ما عنديش، كتبقى تفافه. انا عارفاك انت ما غوصل لاين، ولكن انت علاش كتكذب على المتتبعين؟ انت هادوك اللي كيديروا لك بصمة ما عندهمش الشغل، ولا هاد الحمقى اللي خارجه كل نهار تسعر علينا وكي تعيشوا الرومانسية في ال live ديالك على الشرف ديالها، ما تمشيش تنعس وتمشي للخدمة ديالها بكري. سمعتيني؟ باش نقولها لك، اللي عملت العقل ديالها في الطفل الصغير ساير كيتلاعب مع راسو وكيضرب الباستا والاورو الدولار. سمعتيني؟ باش نقولها لك، بجوج بيكم حميقه وانت فراس مالكم الكذوب، صافي داويين خاويين. اجل الموت ما عادش، واش ما تموتش انتينا؟ باقا خصها تبقى نوليداتك، واش كيسخن الدنيا؟ عشتي راه غتقول بحال هاد الهضرة هادي؟ واش بغيتي تاكل وتشرب وتجلس نتاع الحاجة بزاف؟ هذاك نتاع ديالها من حقها تهضر عليه، حيتاش ما احترمتيهاش. ما راه كاين شي واحد اللي غيسب فيها وانتينا ما عندك في يدك والو، فراسك شي خرجتي على اختك. ونهار من اللي نوضنا خصنا نصالحو ونعملو واحد المبادرة ديال الصلح، شنو قلتي انتينا؟ اول واحد اللي غيخرجنا بكلمه الطلاق. ها كلمة الطلاق اقرب مقربين من الطرف ديالكم نيت اللي ملحمة ودمه قال لك لا، هاد كلمة الطلاق ما قالتهاش الحاجة. علاش غتطلق الحاجة المراة على ولادها 4 د الوليدات؟ على من؟ واش يعني مثلا الراجل ديالها ديال اختك. يعني كان شي حاجة في يديها وكتخافي تحوزو هي بوحدها، ولا فكر شي حاجة مع بالك. علاش غترش هي غير 4 د الوليدات؟ هي طالبه غير رزقها، وحنا في المحكمة كنتحاكموا بالوراق. الا عندك الورقة ديالك، الا عندي الورقة غندي ديالي، ما كاين لا التزوير لا يديك لا يخليك. راه كتعمل شي videos، كتعمل شي لايفات اللي غادي يديوها في ال transfert، قسما بالله العلي العظيم. ما واش فراسك شني كتقول ولا؟ راه حرود حروده حرود حروده، عمل السمسار ما عاد شني دان هنا عملنا. الناس كتعمل المستقبل ديالها. علي الا ما مشاش يخدم، الا ما عندوش شي خدمة عنده باش يقي الخدام. الا علي ما مشاش يدير ديك الحاجة هذيك عاد تلعاتيلو اليوتيوب. يعني الا جا يهضر يعمل فيديو، يعني في راس السهر كيهز فيها الزبالة د الفلوس. انت لا شني كتهز فيها الزبالة ديال المشاكل؟ ها كتهز فيها الزبالة ديال الدل. شنو باش كينفعك انت هادشي كامل؟ وتطيح الكذوب على اختك وشوهتي اختك. على من شمن الحق اللي غادي تشد انتينا؟ قضية ديالي الصناح الابيض، الصناح الابيض دابا شحال هادي عام وزيادة وانتينا كتهضر على الصناح الابيض. صورتينا شي نتيجة؟ واش جبتي لنا شي نتيجة؟ حنا الحمد لله كنا في هاد ال domaine وراه عارفين كلشي. ها علاش ما بغيتيش تسكوت؟ علاش ما بغيتيش دير خير في راسك؟ علاش ما بغيتيش تهز سبردينتك وتشد على رجلك وتزيد تشوفي تخدم؟ سمعتيني؟ وترجل. واش بغيتي تعيش بلا خدمة؟ واش بغيتي تعيش بلا خدمة؟ قابل الحاجة قال لك حرود، قال لك خرج رافينا، حاضي المراة، حاضي المراة وصال المحروقه العزة وما عاد تشني. واش انت احسن؟ شتي وصال، وصال مراة كما كانت كتبقى مراة، اقسم بالله الا مرجله عليك. سمعتيني؟ مرجله عليك وجايبه راسها فاش ما كان. سمعتيني يا الشيطان؟ واجمع راسك وخربتي اختك وخرجتي عليها، اقسم بالله العلي العظيم. واش ما كتفكرش في ديك الساعة هذيك اللي غادي يدخل الطراكس ويريب لهذيك الدار؟ ما كتفكرش في حنا بعادين كل البعد وكنفكروا في ديك السويعه هذيك. علاش نتينا مخرب؟ السبب هاد الناس بجوج، انت السبب، السبب التخريب ديال الدار ستينا السبب. علاش؟ شكون اللي غادي يخليك انت تسب في المراة كبيرة وتسب فيهم وتقلع لهم الملة، ما تخلي فيهم تحرمهم على ولادهم، وفي نفس الوقت تمشي بحال اللي ما كاين والو دوز لا في ارضها؟ راه النص الكبير اللي مرضتيها انتينا. وكتقول جالا الزهيمر، الزهيمر جارك ليلك اللي ما كتشعلش الضو وتنوض تخرج على برا، كتعمل بالعاد القراعي حداك. سمعتيني؟ وخليتي النسمه ديالك في بني احمد عاطيه. باش نقولها لك اول مرة واخر مرة غتجبد ديك المراة على فمك. سمعتيني؟ ديك المراة فاش عطاها سيدي ربي العالمين، ام الصبح حنا كنتمناو لها بالليل وبالنهار فوقاش غتصالح مع ولدها. يعني ما تعرف الله يستر يتصالح مع ولده ويسرط ربي العمار. ما تعرف، ما كتفكرش في ديك اللقطة هذيك، ما كتفكرش النسيب ديالك شي نهار يشوف عزيزه ماتت وما غيمشيش للجنازة. ها هاد الشيء هذا ما كتفكرش فيه انت، كتفكر غير في 100 الناس يطلعوا لك في ال live، وهاد المتتبعين اللي كيصفقوا لك شنو كتقول لهم انت تما؟ عبر الكذوب والشعر مقجع في السماء. اللهم من هذا منكر، حق الله العظيم ما كاين شي اللي غادي يقول لك اللهم من هذا منكر. جالا الزهيمه راه فيها الموت ما عادش، راه كل واحد كيمشي في النهار ديالو. باش نقولها لك، كل واحد كيمشي في النهار ديالو، حتى واحد ما كيمشي في النهار ديالو اخر. وانا من هاد الفيديو ديالي كنقول لك الله يخزيك، حق الله العظيم الى الله يخزيك. امشي عري على كتافك، امشي عري على كتافك وعمل لي بوط، امشي تحرط، امشي تخدم. يا كتقول انت خاري وعندك فرونسي، سير صاحبي المعامل تخدم في طنجه. مالك متكل على مرا تخدم مرا وخدام في اليوتيوب وجالس مضيع وقتك. حذاري ثم حذاري، وغنقول لك بسلامه عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والله يشافي الحاجة، الله يشافيها.